السلام عليكم la famille، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ فيديو جديد. اليوم غادي نهضروا على الموسم ديال مولاي عبد الله، ديال الناس قال لك اول عام اللي كيشاهدوا يعني اكتظاظ الناس في مولاي عبد الله، ويعني الموسم ديال مولاي عبد الله يعني معروف الفاش او معروف بكل شيء. لكن الحاجة الزوينة اللي بصراحه، الحاجة الزوينة اللي في الموسم ديال مولاي عبد الله، لان ملي كنا كنعقلوا، كنا صغار وكنا كنمشيو للموسم ديال مولاي عبد الله، وكانت هذيك الاجواء ديال مولاي عبد الله، يعني هي الاجواء التبوريضه. شنو هي التبوريضه؟ الانسان اللي ما كيمشيش يتفرج في التبوريضه انا ما دار حتى شي حاجة في حياته. الحاجة الوحيدة انا اللي دائما كنأكد عليها الماكله، لان تما انا كنقولها وكنعاود نقولها وكنعاود دائما انا في الفيديوهات ديالي كنقولها، لان الماكلة تما راه ماشي صحيه، لان حنا كنعرفوا تبارك الله 36 ديال الحرارة والعام الله اللحم كيفاش داير تما. عبد الله، الانسان اللي باغي يمشي لمولاي عبد الله يمشي ينشط يضحك، راه كاينين الشفاره مع الزحام والاكتظاظ والدفيع وبزاف الاشياء، وهذا الشيء اللي كاين. اللهم اللي بلغت. الفيديوهات ديالي راه دائما الناس حاولوا تفاداو بنادم الاكتظاظ، لان كاينه السرقه، الماكلة عيبو صعيبة بزاف. راه بلا ما نقول لكم، الانسان اللي باغي ياكل يمشي لواحد البلاصة اللي غادا تكون يعني صحيه، ولا مثلا حتى لو وقع ليه شي مشكل يمشي عند هذاك مول المحل، ماشي واحد ما كتعرفيه يقدر تاكل عنده دابا، غدا في الصباح يهز ال matériel ديالو ويتبعو. المهم ردوا بالكم والله المستعان.